بمعنى يقلل بالمصروفات كثيرا. ما عرف فأخذ صفر لأنه رجعنا على الوقت انتهى. أنت قلت توفير، والتوفير أيضا صفر. توفير كلمة يقرمت، يحسقل، يعصمص، يعصرها، يعني هذا اللي يقلل المصروفات، يعني البخيل. فعندنا مفردات شعبية بالدارجة هي هاي المفردات، يعصمصها ويحسقلها. وثلاثة فنون تشكيلية تعتمد على مواد أولية. انتهى الوقت عند ستيفن صفر. أنت قلت النحت، والنحت 32 نقطة. والسؤال الرابع، حلو، نادي كردستاني يلعب في الدوري، قال كرة القدم. ما أعرف السؤال، صفر. أنت قلت زاخو، وزاخو ممتاز، 30 نقطة. السؤال الأخير، فاتورة يلزمك دفعها فورا، قال كهرباء. لا، كهرباء رد وقت طويل، ممكن شهر شهرين. صفر أخذ. أنت قلت أجرة تاكسي، وأجرة التاكسي الصح 18 نقطة، 140. يعني أنت جايب 32، أنت جبت بالضبط يعني قد 108. شفت؟